انا كلثوم ميموني، عندي توا 10 سنين في ال domaine، وبرشا على زيت القضوم خاصة اللي معروفة به الجهه. عسلامة، كلثوم ميموني من الكريب، ولاية سليانة. أنا اليوم نمثل مجمع الويكيبام من مشروع لافاشي. المشروع متاعنا يخدم على تقطير الزيوت الطبية والعطرية والزيوت الثابتة والنباتات المجففة. أنا ككلثوم ميموني عندي توا 10 سنين في ال domaine، موجودة في الكريب من ولاية سليانة. المجمع متاعنا هو مجمع نور، نخدموا برشا على زيت القضوم خاصة اللي معروفة به الجهة، وتقطير بقية أنواع الزيوت الكل، خاطر تبارك الله الكريب فيها غطاء نباتي متنوع يعني وباهي. تلقونا ان شاء الله في الكريب من ولاية سليانه. مرحبا بكم الناس الكل.